سلام البنات، كنتمنىكم كاملين تكونوا على خير وبخير. عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في وصفه جديدة وفيديو جديد من شهيوات وصفات ام كنزه. اليوم ان شاء الله غنحضروا واحد المعسله مع بعض، الشباكيه اولا المخرقه، كتجي رائعة، المقادير اللي مضبوطة وبطريقة سهلة ومبسطه. كنتمنىكم تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر وتتبعوا معايا جميع المراحل. كتجي رائعة، كتجي معلكه، كتجي شاربه العسل، كتجي زوينة بزاف، كتجي لذيذة. ان شاء الله نبداو بالعسل، التحضير ديال العسل. هنا عندي جوج قوالب ديال السكر وكنضيف لهم باكية ديال المورسو. انا ما كنحضرش العسل بسنيده، نحضروا العسل غير بالسكر، كيجي احسن ديال سنيده. هنا درت جوج قوالب ديال السكر، عندي جوج يطرو ديال الماء، جوج يطرو ونص ديال الماء، جوج حامضات كبار حيدت لهم العظم، قطعتهم دوائر. هنا خليت تذاب ليا داك السكر مزيان في الماء وكنديرو فوق النار. في الاول كتكون مجهده، من بعد كتكون عافية مهيله. كنسدو عليه ساعة د المكانة وكنخليوه يطيب. هنا بعد ما طاب ليا العسل حيدت ديك الدوائر ديال الحامض. ملي كيرجعوا لنا الدوائر ديال الحامض في هذا اللون كنعرفوا بان العسل راه طابت صافي. ملي كطيب العسل كنضيف لها المسكه الحرة، معلقه صغيرة د المسكه الحرة مدقوقه، وكنخليها كتبقى تغلي واحد 3 دقائق ولا 4 دقائق وكنطفي عليها صافي وكنخليها تبرد. ديال العسل كتكون طالقه الخيط، باش كنعرفوا العسل وجدات كنجربوها في واحد الطبيصه يكون بارد في الثلاجة وكنصبوا فيه معلقه. الا شفناها تعلكات معنا وطلقت الخيط راه العسل واجدة. هنا نبداو على بركة الله. هنا عندي كيلو ونص انا ديال الطحين، عندي جوج زلايف ديال الجنجلان منقي ومحمر، منقي ومغسول ومحمر ومطحون، عندي النافع معلقه كبيرة ديال النافع، معلقه ولا جوج النافع لان انا عندي كيلو ونص، القرفه، نافع بلدي منقي ومطحون مغربل، عندي القرفه حتى هي بلديه مطحونه ومغربله جوج معالق، عندي كاس ونص ديال زيت المائدة اولا زيت الزيتون اللي بغيتو نتوما على حسب ال client شنو طالب، كاس ونص ديال الزبدة مذوبه، زبدة spéciale صافي. ومن بعد كنبقاو نرملو الخليط. عندي معلقه ديال المسكه الحرة انا ضفتها في الاول مدقوقه. هادو هما المقادير اللي كنضيف انا في الشباكيه، كتجي لذيذة بزاف، كتجي واحد النكهة خطيرة ديال المسكه والزهر والنافع والقرفه، كتجي بنينه بزاف. كنبقاو كنرملو البنات هذا الخليط مزيان، كندخلو ديك الزيوت في اولا الدهون اللي ضفنا للدقيق، كندخلوهم في الدقيق مزيان، كنرملوها مزيان ومن بعد كنغربلوها، كنغربلو هذا الخليط كله باش كنحصلوا على خليط رطب وما كتقطعناش العجينة من بعد باش كنكونوا كنشكلوها. كنستمروا على هذه الطريقة. ملي كنديروا البنات الزيت والزبده في الدقيق كتكور لنا، كنبقاو كنحلوا ديك الكويرات، كنغربلها مزيان بالغربال. صافي. هنا البنات من بعد غربلت الخليط ديالي، اولا عفوا مازال ما غربلتش الخليط. هنا كنضيف كاس ونص ديال ماء الزهر وربع كاس ديال الخل، شوية ديال الزعفران اولا الملون اصطناعي، ملون غذائي، بغيتو ديروا الزعفران شعره ديروه صافي. كنوضعهم فوق النار كيدفاو واحد شوية. من بعد زدت غربلت الخليط ديالي، كنغربلوه هنا بالغربال اولا بالصفايه اللي عندكم، كنغربلوه. شتي كنحصلوا على الخليط رطاب بزاف. كنوضع خمارة ونص من بعد ما غربلت الخليط كامل، كنوضع خمارة ونص. انا الخميره المعجونه البنات ما كنديرهاش. كتنفخ ليا العجينة، كتضيع لنا ديك الزواقه، يعني كنحصلوا على نتيجة احسن من اللي كنضيفوا فيها الخميره. كتخمر لنا بزاف وكتغلبنا في الخدمة. صافي هنايا كنبقى نصب ديك الخليط اللي وجدت ديال كاس ونص ديال الماء الزهر، كاس ونص حتى لجوج كيسان، وربع كاس ديال الخل والزعفران. كنبقى كنضيف غير بشوية وكندلك، كنبقى نضيف وكندلك، ما كنضيفوش الخليط في مرة واحدة، لان ربما العجينة تجرى، هي الا جرات العجينة كتجي شباكيه قاصحة، وإلا قصحنا العجينة كتجي الشباكيه فتية وكتهرس بزاف. خاصنا نديروها ما بين وبين، يعني ضروري ما نديروش العجينة جارية، ما نديروش العجينة قاصحة بزاف، نديروا العجينة متوسطه باش كنحصلوا على نتيجة اللي زوينة بزاف، ما كتعطيناش الكسور فاش كنقليوها ونجيو نعسلوها، ما كتعطيناش الكسور فيها بزاف. صافي من بعد كنستمر بهذه الطريقة. هنا ضفت البنات واحد ربع كاس ديال الماء فقط، وعطيتها الدليك مزيان. هنا من بعد ما دلكتها مزيان كنقطعها قطع. شوفوا العجينة كي متجانسة ورطبه، ما فيها لا حبيبات لا حتى حاجة، يعني داكشي علاش كنغربلوها من بعد ما كنرملوها باش كنحصلوا على هذا القوام هذا، على هذا الشكل. صافي هنايا كنطلق ديك الكويرات على هذا الشكل هذا بحال الملويه. هنا باش كنحصلوا على ديك التوريق اللي كيجي في الشباكيه، كتجينا الشباكيه مجعبه وعامره بالعسل. هذا هو السر ديالها، ضروري من هاد الطريقة هذه. كنستمر بهاد الطريقة حتى كننتهي من كمية العجين كاملة اللي عندي. جميع الكريات كندير لهم هاد الطريقة هذه. كنطويهم بحال الرغيفه، من بعد كنديرهم في بلاستيك غذائي، كنوضع البلاطو ديالي في الثلاجة، كنجبد خنشه بخنشه حتى كننتهي من الخنشه الاولى، عاد كنجبد الخنشه الثانية. هنا راني بديت فيها الخدمة. هنا كناخذ قطعه من العجين وكنطلقها بالدلاك بطبيعة الحال، على حسب، يا كتقطعوها على 3 يا على 4، على حسب نتوما كيفاش كتخدموا. هنا كنطلقها بالدلاك وكندوزها في الوراقه. هنا عندي الوراقه ديالي كندوزها فيها في النمرة 6، يعني ما كنبقاش ندير نمره بنمره، كندوزها نيشان في النمرة وحده. النمرة 6 هي اللي عندي. كنبقاش نزيدها نقص منها ونزيد فيها، كندير اتجاه واحد هو اللي كنخدم به دائما الشباكيه. هنا كنزيد شوية نبسطها بالدلاك غير شوية على حسب هنا السمك اللي بغيتو. انا كنبغي الشباكيه تكون رقيقه باش كتبقى شاده الفورمة ديالها فاش كتقلى. هنا كندير 6 ديال 5 د الاشرطة والسادس كنقطع، 5 د الاشرطة والسادس كنقطع. كندير انا الشباكيه ديال 6، كندير 2 فوق 2، وهذوك الجوج اللي بقاو كنهبط واحد وكنلاقي هذوك القنيتات. صافي وها هي الشباكيه كتجي مطويه. كنتمنى تعرفوا ديروا هاد التشبيكه، راه كتجي ساهله بالنسبة لي. انا اسهل التشبيكه هي هذه التشبيكه اللي كتجي زوينة بزاف وعملية، كتجي الشباكيه مورده. كنحيد ديك الاضافة ديال العجينة اللي كتبقى في القنوت، كندير 2 فوق 2 والجوج اللي بقاو في الاخير كنهبط واحد وكنلاقي واحد مع الاخرين، كنسد ديك الجوانب كنسدوهم مزيان، لان لما سديناهمش مزيان بركناش عليهم كتحل لنا الشباكيه في القليان. هنا راه عاودت معكم التشباك البنات، ماشي مرة ماشي جوج. كنتمنى التشبيكه تبان توضح معكم وتعرفوا تخدموا بها. كتجي ساهله ساهله البنات، بسيطة. التشبيكه ديال 6 بالنسبة لي انا كتجيني ساهله، جوج فوق جوج نتوما شفتوا. صافي وكنقلبوها كتجي زوينة بزاف. هكا كتبقى البنات كتبقى مورده ومفتحه، ما كتجيش ديك الشباكيه وحده فوق وحده مشدودة في الوسط، كتجي بحال اللي مدقصه. كنحيد ديك الجوانب، كيعجبونيش ديك الجوانب يبقاو طوال. صافي كنستمر بهذه الطريقة. كنقطع 5 الاشرطة والسادس كنقطع 5 الاشرطة والسادس كنقطع. بالنسبة للبنات غادي نهضر لكم شوية على هاد القطاعه ديال اولا الجراره ديال لاماكو ديال البلاستيك، راه زوينة بزاف وعملية. يعني جاتني انا احسن من القطاعه الاخرى اولا من الجراره الاخرى اللي كانت قديمة. عرفتوا كتخلي الزواقه باينة ومرشومه، زوينة بزاف وخفيفة في اليد. الاخرى كدير الصداع شوية، ما كتعطيكش ديك الرشمه كيف ما بغيتي. صافي كنستمر بهذه الطريقة كيف ما قلت لكم، جوج فوق جوج. تشبيكه 6 هي اسهل تشبيكه كاينه بالنسبة للشباكيه، كتجي ساهله وبسيطة. نخليكم مع الفيديو شوفوا التشبيكه. هنا البنات هذه هي الحلوة اللي كنحصل عليها، كتجي على هذا الشكل. انا كنحط وحده فوق وحده، ما عنديش مشكل. هنا البنات الا بغيتو تبيتوا الشباكيه ما تخليوهاش قبل شي سرجم محلول او الهواء، ديروا عليها واحد منديل ان شاء الله في الصباح وقليوها باش ما تيبش وتجي قاصحة. هنا انا البنات غير كملتها راني قليتها مباشرة، شفتوا التشبيكه كتجي مورده. صافي هنا رديت المقله ديالي ديال الزيت كتكون سخونة على نار متوسطه، ما كتكونش مجهده ما كتكونش مهيله. الا خلينا النار مهيله كتشرب لنا الشباكيه الزيت، وإلا خليناها مجهده كتخطف لنا ما كتقلاش مزيان. هنا كتكون النار متوسطه. صافي كنوضع الشباكيه ديالي. شفتوا البنات كيف كتنفخ وكتبقى ديك الزواقه وديك الورده هكا كيف ما طويناها. كنخليها حتى كتقبط راسها، كنبقى نقلب فيها بالفرشيط اولا بشي شوكه اولا اللي بغيتو. كنستمر بهذه الطريقة. هنا البنات انا كنقلي في الليل راها محمرة غير مع الضو، كتبان راه ما محمراش، ولكن راه محمرة طايبه على نار متوسطه. هنا كنوضعها في العسل مباشرة، ندير الشبكة ديال العسل بوحدها والشبكة ديال الزيت بوحدها. هنا العسل راه ما كنسخنهاش، كتكون كيف ما طيبتها كيف ما بقات، كتكون باردة باش كتلصق لنا في الشباكيه. هذه هي النتيجة اللي حصلت عليها. صدقوني البنات جات الشباكيه ولا اروع. كنتمنىكم تجربوها بنفس المقادير نفس الطريقة، تبعوا جميع المراحل ان شاء الله نتوما تجيكم الشباكيه هكا. الشباكيه اللي جات زوينة بزاف، شربه العسل معلكه، جات مرمله ومقرمشه في نفس الوقت، جات لذيذة بزاف. هنا البنات اللي بغيتو ديروا لها اللوز كديروه، كتضيفوا كاس اللوز على داك الجنجلان اللي ضفتو بطبيعة الحال خضر ومطحون بقشوره. انا السيدة طالبه غير بالزنجلان. شفتوا البنات كي جات كتجي معلكه وشاربه العسل، كلها جات مجعبه واخا ما فيهاش الخميره، راه جات مجعبه، كلها داك الجعيبات ديالها داخلين فيهم العسل. نتمنى البنات منكم like للفيديو، تنساونيش البنات like، partage، تعمل فائدة للجميع. ومرحبا باي تساؤلات ديالكم، اللي بغات شي سؤال تخليه لي في التعاليق. راه كتجي معلكه بنينه، واحد المذاق فيها جا خطير ولا اروع، مذاق الزهر، المسكه ديال البنه، النافع، القرفه، ديال الزنجلان، جات زوينة بزاف. نتمنىكم تجربوها بجميع المراحل، تبعوا غير الطريقة والمراحل. وكنتمنى منكم فرجه ممتعة الفيديو. الى فيديو اخر ان شاء الله. البنات كيف ما قلت لكم، اي تساؤل على بالنسبة للثمن، بالنسبة شحال كتحط لنا الشباكيه، مرحبا.